بصحه جيده. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على لا تروازيام سيستيم اللي هو السيستيم سفيريك، بعد ما تعرفنا على لا بروميير سيستيم اللي هو السيستيم كارتيزيان، ولا دوزيام سيستيم اللي هو السيستيم سيلندريك. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نتعرفوا على السيستيم سفيريك. تمام، دونك غادي نشوفوا واحد ليكزومبل ديال واحد ليكزرسيس. بحال هاد لي زيكزرسيس راه هما اللي كيتحطوا في النماذج ديال الامتحانات. تمام، دونك ركزوا معايا مزيان باش ان شاء الله تفهموا هاد السيستيم سفيريك. دونك ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه، سهله. Donc exercice système sphérique. Soit le repère R0 OX YZ. Donc هذا هو الريبير OX YZ دو باز اي جي كا. دونك هذا الريبير عنده واحد لا باز اللي هما اي جي كا. مزيان. دونك هذا سي ان سيستيم كارتيزيان. ان بوين ام دو ماس ام. عندي واحد لو بوين ام، دونك هذه نعتبرها بحال واحد بيه، واحد البيه عندها لا ماس ديالها ام بتيت ام. تمام، سو ديبلاسي كتنتقل لينا في ليسباس ولكن بدون احتكاك، سون فروتمون. مزيان. سوا لو روبير R1 عطاك واحد لو روبير جديد اللي هما OX1 Y1 Z1، بحيث ان هاد Z1 كونفوندي افيك Z، يعني ان Z1 مطابق لهاد لاكس Z، il est confondu. تمام، دونك كونفوندي كتعني مطابق. دونك نتعرفوا على هاد الروبير. دونك هو هذا OX1 Y1 Z1. دونك قلنا Z1 لا هاد لاكس Z1 مطابق لهاد لاكس Z. مزيان. دابا غادي نتعرفوا لا باز ديال هاد الروبير هما اورو او في كا. دونك هي اورو او في كا. مزيان. دونك شنو كتذكركم بهادي؟ هادي سيت اون باز ديال سيلندريك. لا باز ديال السيلندريك باش كنعرفها دائما كيكون عندي واحد ان سول اونغل. تمام، دائما لا باز ديال السيلندريك تيكون عنده ان سول اونغل، سوا في او بيان تيتا. تقدر تلقى او في او بيان او تيتا. صافي، دائما السيلندريك تيكون عنده ان سول اونغل. عقلوا عليها مزيان. افيك لونغل تيتا الي كونستونت. عقلوا على هذه مزيان. قال لك لونغل تيتا الي كونستونت. تيتا الي كونستونت. تمام، تيتا كونستونت. مزيان. بما ان تيتا كونستونت يعني الاشتقاق ديالها تيتا بوين شحال غتساوي؟ عندي تيتا كونستونت يعني تيتا بوين كتساوي زيرو. المهم هذه جوست ملاحظه. تمام، قال لك هنا او تيتا لو فيكتور او تيتا اي سي ان فيكتور بيربونديكولير او ار. تمام، دونك عندي او تيتا، عندي الفيكتور او ار مع او تيتا الي بيربونديكولير. تمام، donc ER مع E θ, donc il est perpendiculaire. Donc il est perpendiculaire. Voilà, donc il est perpendiculaire. Mais dans le plan ORK. Bien, dans le plan ORK. Bien. Avec ER, E θ, EV. Sont de base sphérique. Donc la base كتسمى la base sphérique. تمام، او ار او تيتا او في. دائما لا باز ديال السفيريك تتكون عندها جوج ديال لي زونغل اللي هما تيتا في. تمام، دونك قلنا السيلندر تيكون عنده واحد لونغل، يعني واحد الزاويه، كتكون عنده واحد الزاويه يا اما او في يا اما او تيتا. ديجا تعرفنا على هذا الشيء في لا بارتي ديال السيستيم سيلندريك. مي في السفيريك دائما كيكون عنده جوج ديال لي زونغل. تمام، السفيريك دائما تيكون عنده جوج ديال لي زونغل، يعني جوج ديال الزاويه اللي هما تيتا او في، باش تفرقوا ما بين السيلندر والسفيريك. لا باز ديال السفيريك هما او ار او تيتا او في، والسفيريك كذلك كيتميز بجوج ديال لي زونغل. تمام، ولي كوردوني ديال هذا السفيريك اللي هي ار تيتا في. بيان غومارك. دونك هذا واحد الملاحظه مهمه كتلقاوها بليزيور ديال في الامتحانات وبيان في لي زيكزرسيس. دو ليكسبرسيون sont exprimés dans la base اورو او في كا. اش كتعني هذه الملاحظه؟ راه مهمه بزاف في الامتحان هذه. قال لك جميع التعابير اللي غادي تخرجها اللي غادي تحسبها في التمرين ضروري خاصها تكون اون فونكسيون، يعني كتنتمي لهاد لا باز اللي هي اورو او في كا. تمام، ما يمكنش ليا مثلا الا بغيت نحسب مثلا الفيكتور دوبوزيسيون او ام ونديرها اون فونكسيون ديال هاد لا باز كارتيزيان، او بيان هاد لا باز سفيريك. نو، خصني نديرها اون فونكسيون دو لا باز دو سيلندريك. تمام، داكشي اللي قال لك هنا. قال لك دابا جميع التعابير اللي غادي تخرجها
دون لا باز خاصها تكون دون لا باز اورو او في كا تمام. فوالا دونك ركزوا معايا مزيان. دابا غادي نتعرفوا على لا بروميير كيسيون اكسبريمي لي فيكتور او ار او تيتا. دونك خاصني نخرج هاد الفيكتور او ار وهاد الفيكتور او تيتا تمام. ملي غادي نخرج او ار خاص تكون اون فونكسيون اورو او في كا، كذلك او تيتا خاصني نخرجها كذلك اون فونكسيون اورو او في كا. مزيان. دونك غندير هنا الاسقاطات داكشي ديال البكالوريا. La deuxième question, donnez l'expression de vecteur de position OM. Voilà, donc la deuxième question, c'est le vecteur de position OM. Très important. La troisième question, calculez la vitesse V. La quatrième question, calculez l'accélération. Voilà, donc ركزوا معايا مزيان. هذه يعني غادي ناخذوا الاشياء اللي هي مهمه. قلنا تيتا خاصها تكون كونستونت تمام. دونك قال لك بلي لونغل تيتا الي كونستونت، عقلوا عليها مزيان. وعقلوا بلي بان جميع التعابير خصنا نخرجوها اون فونكسيون دو اورو او في كا، يعني في هاد لا باز تمام. مزيان. دونك حاولوا انكم تركزوا مزيان في هاد ليكزارسيس وحاولوا انكم تفكروا فيه، ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا لا سوليسيون. Voilà, donc regardez, je vois la première question, donc la solution. La première question, déterminer ou bien exprimer ER et Eθ. Voilà. Donc, on la question. Donc, c'est un farage ER et Eθ en fonction de euro au v k. Donc, euro au v k. Donc, il y a l'axe. L'axe x1. Donc, on l'axe. Donc, on l'axe x1. Voilà, on l'axe z1. قلنا بلي z1 هو l'axe z. Bien. Voilà, donc on l'origine O. Bien. Donc l'axe x1 عنده la base ديالو هما euro. و l'axe z1 la base ديالو هي k. Bien. Donc le vecteur ER Eθ. Donc غادي نحاول نسقطها على هذا لو بوين اللي هو لوريجين. دونك غادي تكون عندي ER. دونك الفيكتور هذا هو ER وغادي تكون هنا Eθ. دونك هذا هو الفيكتور. دونك هذا الفيكتور هو ER وهذا الفيكتور غادي يكون هو Eθ. بيان. ودائما عندك هنايا الفيكتور ك والفيكتور ار كاينه واحد لونغل ثيتا. دونك ما بين الفيكتور ك و ار كاينه ان لونغل ثيتا. دونك كاين هنا لونغل ثيتا. فوالا. دونك ER égale ER. Donc il a sur l'axe x1 غتعطينا sinus de θ. Sinus θ euro. Sinus θ euro plus donc ER il a sur l'axe z1 donc غتعطينا cosinus de θ plus cos θ k. Voilà. Donc ER خرجتها en fonction de euro au k. Voilà.